ضلينا بحلبجة 3 سنوات، وبعد حلبجة قال ابني عندي هالواحد واثنين عندي مفقودين، قال ادور شغل يعني كان بشهرواني، شهرواني ما بيها شغل. قال اذا اروح للسليمانيه. جي اول بداية قعدنا بشيخ عباس، وبعد شيخ عباس قام يشتغل بعلوه طانجيرو، وبعد اشتغل تقريبا مو هواية، يعني تقريبا 3 اشهر 4 اشهر يعني اكثر. راح النوب بطانجيرو بحديد يشتغل على باب الله، عنده جهال صغار وخوانه مفقودين، بس اني امه وزوجته وجهالة. ورد النوب راح يشتغل بالحديد على مود زعم يعيشنا شهر و15 يوم اقل. طقت عليه هاي العضوه، هي طقت عليه الانفجار صار، وراح والله هواية خسائر وكلها جرحى، الا ابني توفى بيهم. والله ابني عمره 36. لا والله لا، بس عنده 4 ولد. اي ما عنده بنيه، لا. اي والله وحيل صغار، يعني ندحج الساعة على الله وعليه. عمر واحد 12، واحد 11، واحد 10، واحد 6. ايه يشتغلون علاقة بالسوق، مرات يجيبون ابو 1500 ابو 3000، مرات والله شغل ماكو. واحد الصغير يظل بالبيت، و3 صغار يروحون يشتغلون على باب الله علاقة. كانوا دراسة يدرسون مدرسة النصر من كنا بحلبجة. بعد حلبجة جينا هنا، لا والله بطلت من يعني صارت مرض كورونا، لا والله كل مدارس عزلت. يعني كنا ندحج على الله وعلى ابني هالواحد، يعني معيشنا ويعني حيل فوق اللازم، يعني ما محتاجين الحمد لله والشكر. لا والله هسه من مات يعني صارت علي حيل صعبة، الدنيا ضاقت بي حيل. والله نطلب من كل من يشوفني يساعدنا اني والجهال، واني اشكر كل من يشوفني ويساعدني ويشوف وضعيتي هيك، يعني حيل ما عندي لا ولد ولا اي شيء، عيل بس رحمة الله والله كريم يعني ما.